شوفوا الكنز اللي راه عندي اليوم في الدار. انعم oui، هذا كنز. اكيد الناس اللي راهم ساكنين في الجزائر راهم يشوفوا الفيديو يقولوا وين راه الكنز هذا، يعني شوية منتوجات تاع الجزائر تقولي كنز، ولكن بالنسبة للناس اللي عايشين في الغربة ولا في امريكا زعما كيما راني انا، وتلقاو منتوجات بلادكم هكا قدامكم، اكيد راح يكون كنز. شوفوا واش جاب لي راجلي من المحل اللي يبيع المواد الغذائية الجزائرية. اول شي شرى لي نواره، parce que نواره flan، parce que كان خلاص لي choco و vanille، وهذه الخطرة كثر ان شاء الله باك يكفونا la fin تاع رمضان، parce que هذا المحل بعيد جاي في نيويورك. وشوفوا لي بيمو، عبالكم حنا كنا نستهلكوا بزاف بيمو في الجزائر. donc شوفوا شحال جاب لي ثلاثة، جاب لي زوج violet وجاب لي هذا الخضر، ولا ما على بالي واش la différence بيناتهم، قولوا لي. وهذا كان كلاه parce que كان كلا منه، parce que هذا النهار راجلي كان ملحقش على الفطور وفطر، يعني الفطور ضرب فيها قهوة بيمو. واش نقول لكم، تفكروا الايامات تاع البلاد. هذا bon ماروخا كاطو ماهوش تاع الجزائر، mais معليه دخلناه في الوسط. وشوفوا لي اورانجينا Algérie. وبين قوسين هذو بعض المنتوجات، يعني راجلي ما جابليش كلش، مازال بزاف بزاف منتوجات واحد اخرين تاع الجزائر اللي متوفرين في هذا المحل. والطوم جماعة، طوم ماراطون مولف يجيب لي تاع الزيت وما كانش يلقى لي تاع الطوماطيش، وهذه الخطرة لقى لي تاع الطوماطيش، جاب لي تاع الطوماطيش. شوفوا طون ماراطون ما شاء الله، thon tomate روعه. شوفوا انا نموت عليه ما نكذبش عليكم، سواء تاع الزيت ولا تاع la tomate. وشوفوا ثاني جاب لي رامي حبيبات البرتقال. انا كان جاب ثلاثة، زوج شربهم كيما قلت لكم parce que فطر برا ما لحقش على الاذان. وتاني تيك جاب لي هذا القلب اللوز. شوفوا هنا القلب اللوز شوينا فيه، الخطرة اللي فاتت جبناه من عند نفس المحل، يهبل يهبل يهبل. d'ailleurs راني دايرتكم في واحد الفيديو، يشبه لتاع الجزائر سوا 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 في الذوق سوا في الشكل. c'est pour ça اليوم زاد عاود جابو، ما في حتى بنه حاشا نعمه ربي. déjà الشكل تاعو برك راه يبين لكم بلي ما عندوش كاع علاقة، ماشي ما عندوش علاقة، ماشي بنين كاع يعني. تاع ديك خطره قلت لكم روعه. donc هذه هي، قلت لكم كاين بزاف منتوجات واحد اخرين راجلي ما جابهم ليش. هاوليك العنوان، اكيد ما نساكمش نبارطاجيكم l'adresse. هاوليك اسمه محل الروضة جاي في ستانواي، هاوليك l'adresse استوريا نيويورك. هكا بالنسبة للناس زعما اللي عايشين في نيويورك ولا قراب من نيويورك ويحبوا زعما كيروحوا لعندو، ولكن بين قوسين الناس اللي راهم عايشين هنا على بالهم باللي العيب تاع المحلات العربية انهم يبيعوا باسعار بزاف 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 غالية. جماعة شفتوا هذاك القلب اللوز كمية قليله ب 13 دولار، هذاك الطون زوج حبيبات كما يقول لك ب 6 دولار. مانيش عارفه علاش يحبوا يبيعوا غالي. بيمو كيف كيف يبيعوه تقريبا 6 دولار، donc بزاف غالي. وهذا المحل شادو يعني يبيع فيه مصري، ما باش الا مولاه جزيري ولا، ولكن حاكمو مصري. donc ربي يهديكم محلات العربية، يعني كي تجيبوا لنا منتوج تاع بلادنا علاش حتى تغلوا علينا؟ ويعني ماشي غير منتوجات تاع بلادنا، même كيبيعوا اللحم ال viande hachée et tout يبيعوه باسعار غالية par rapport اللحم الماشي حلال. donc شوفوا لينا، يهديكم ربي نقصوا les prix، ما تيكزاجيريوش، surtout انا في شهر رمضان normalement اما ديروا لنا كاش promotion ولا. المهم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، و à la prochaine.